السلام عليكم. عوض 14000 ريال غتاخذوا ال aspirateur غير ب 299 درهم. الاخوان، ركزوا معايا مزيان عافاكم، اشنو تيقول لكم اواني شعيب. ال aspirateur ديال 700 درهم درنا ليها promotion واعرة خطيره، وبالمفهوم الشعبي ديال ما بغيتش نقول ديال الزنقه، مطرطقه. 299 درهم aspirateur. كاين عندنا الغراف، يمكن تقادى في المحلات ديالنا الاخرين، ولكن كاين هنا في محل اواني شعيب المدينة اللي ورا بنك المغرب، اللي في الظهر ديال الكره الارضيه. الثمن ديالو 5 دراهم. اللي بغى ياخذو، اواني شعيب المدينه، 5 دراهم. هذا يمكن هنا فين باقي stock فقط. جوج ب5 دراهم، جوج ب5 دراهم، جوج ب5 دراهم، 5 دراهم. باكية ديال الكيسان 5 دراهم. جوج ب25 درهم، 20 درهم. باكية ديال الكاس 20 درهم. هادشي ديال الالات الكهربائية راه ما زدناش ليه في الثمن، مازال فيه ال promotion، ما زدناش في الثمن. ال hachoir جوج كيسان 149 درهم. ايتيمات راه قربت تسالي. جوج كيسان 130 درهم، كرافت فيها كاس واحد. 3 ايترو 179 درهم، قربت تسالي. جوج باكيات ديال الكيسان ب 60 درهم. ما شاء الله، 700 800 واحد كتفرج في ال live. زيدوا دخلوا عندنا، زيدوا زيدوا يا الناس ديال الانستغرام، مرحبا بكم، كنبغيكم بزاف. صيفطوا لي هاد ال live لصحابكم في الفيديو. براد عوض 120 درهم غتاخذوه ب 1200 ريال. اواني شعيب داير لكم ال solde. الاخوان، الناس ديال الانستغرام والانستغرام، بارطاجيو ال live لصحابكم كاملين في ال privé. كونوا ديروا زوين مع صحابكم باش يدخلوا، باش يشوفوا هاد ال live ويجيو ياخذوا ال aspirateur ب 299 درهم. راه كدير 14000 ريال. الاخوان، الله يرضي عليكم، انا راجع عليكم بالبانطوفه. شوفوا، جايب البانطوفه باش نقول لكم ال aspirateur ديال 14000 ريال ب 299 درهم. ها هي البانطوفه جايبها. يلا الاخوان، 299 درهم. الاخوان، ما بغيتش نصبر، جيت باش نقول لكم ال aspirateur ديال 14000 ريال ب 299 درهم. الغراف 5 دراهم ما غيبقاش. هذا effet cuir 130 درهم. مقراج ديال الضو 20 درهم، 20 درهم، 20 درهم، 99 درهم pack كامل ب les bonbonnières ديالو. 399 درهم، كطيب فيه المسمن، البغرير، البطبوط، كتشوي فيه كل شيء واعر. ثلاثة الكاسرونات 199 درهم. ال blender 180 درهم، سوا جيرمان لاب ولا كرافت 180 درهم. كاين عندنا ال inox 199 درهم. blender كاس inox 199 درهم. ثلاثة المقالي 199 درهم تا هما. زيد يا اخي، مقراج ديال الضو 99 درهم، 20 درهم، باكية فيها 6، 20 درهم. هاد الترموس جوج ب5 دراهم. باكية ديال الكيسان 5 دراهم. واحد السيدة قالت لك واش ال aspirateur كاينه في الرباط؟ ال aspirateur كاينه في محلاتنا كاملين. المدينة ورا بنك المغرب، لو وصلتي حدا كره ارضيه. الرباط حدا rond-point المنال. البرنوصي ورا النيابه. الرحمة في الظهر ديال في ال terminus ديال الطوبيس النمرة 50. المحمدية في الجوطيه. الحي المحمدي في الطلعة ديال القصريه. القرية حدا ال rond-point ديال مالي البونج. وكنديروا حتى خدمة la livraison، خدمة التوصيل. الا بغيتي هاد ال aspirateur توصلك حتى للدار، كتخلص عليها يمكن 35 درهم الا كنتي خارج كازا. عافاك عطيني النمرة ديال la livraison باش الناس اللي بغاو ال aspirateur توصلهم حتى للدار. بقاو معايا الاخوان. جبد لي، شوفوا معايا البانيني 180 درهم، جرانيت 249 درهم ديال اللي كبيره. كاين عندنا كذلك 130 درهم، 130 درهم كيسان واعرين، 150 درهم ديال زمان. هادو 99 درهم. ثلاثة الباكيات 99 درهم. السوبيرو جبابنا 99 درهم. هادو غتاخدو ثلاثة ب 25 درهم. كاين عندنا هادو كيديروا 99 درهم، المقارج 60 درهم، 120 درهم، 99 درهم الترموسات، 60 درهم. هادو ثلاثة ب 20 درهم. الطبسيل غتاخدو جوج ب 30 درهم. واش باقا المباخره ب 99 درهم؟ اكيد مازال. هاي هي les bonbonnières ديالها. المباخره ب les bonbonnières 99 درهم. بانيني ديال 100 درهم مازال كاينه، مازال كاينه، راه غتزاد في الثمن، مازال عندنا على ال stock. البانيني ما غتبقاش ب 100 درهم، الصغيرة غتولي 150 درهم، غتزاد فيه 1000 ريال. اذا اللي بغى البانيني ب 100 درهم يجي ليها دابا عند اواني شعيب. عطيني عافاك la livraison. اللي بغى l'aspirateur توصلو حتى للدار يصيفط في الواتساب 06 05 09 05 98، 06 35 40 19 19، 06 53 69 04 86. كيف كتشوفوا l'aspirateur، اللي بغى aspirateur ولا اي حاجة توصلوا حتى لباب الدار يتواصل مع هاد الارقام. الا ما لقيتيش هاد الارقام، الا دخلتي la page ديالنا راه غتلقى هنا فين حاطين الارقام. هاي ديال la page ديالنا 590، تبارك الله ما شاء الله، قربنا لسعد المجرد. 590 K، اكبر محل تجاري في المغرب عنده تبارك الله هاد les abonnés وحقيقيين. الحمد لله ما عمرنا شرينا les abonnés ولا شي حاجه، les abonnés حقيقيين. والدليل شوفوا معايا، الدليل هو هذا العدد المشاهدات ديال les reels، تبارك الله 291 K، 208 K، كاين عندنا حتى 2 المليون وكاين عندنا ثلاثة. شوفوا معايا تبارك الله les K شحال طالعين، 236، 1.6 مليون. شوفوا معايا 1.6 مليون vues. والله الا شكرا لكم، وحق الله العظيم الا والله الا كتخجلوني، والله العظيم الا كتحشموني بهذا الدعم اللي كديروا الاواني شعيب. نتوما من بعد الله سبحانه وتعالى اللي خليتونا اشهر محل في المغرب كيبيع الاواني المنزليه. الله سبحانه وتعالى وانتوما وهاد الماعن الواعر، لان ما كاينش شي واحد في المغرب غيجيب لك هاد الكاس ب5 دراهم، واخا تمشي عليه حتى فين، هذا ب5 دراهم ما غتلقاهش. هذه حقيقة بلا ما نناقشوها. اعطيني aspirateur 299 درهم ما غتلقاهاش في شي بلاصة الا عند اواني شعيب. hachoir ايتيماط ب 149 درهم ما غتلقاهاش الا عند اواني شعيب. بصوت عمر رحموني، هذه ب 20 درهم كاينه غير عند اواني شعيب. المهم ما نطولش عليكم الاخوان، شكرا لكم بزاف على المتابعه، مرحبا بكم، ديروا j'aime، بارطاجيو ال live، وغدا نتلاقاو معكم من 10 الصباح حتى 10 الليل، وما تعطلوش راه كاينه الهمزه، وبارطاجيو ال live الاخوان.